نحن الفوارس يوم الحلو ضاحية، جنبي فطينة لا ميل ولا عزل. قالوا الركوب فقلنا تلك عادتنا، أو تنزلون فإنا معشر نزل. أبا هند فلا تعجل علينا، وأنظرنا نخبرك اليقين بأننا نورد الرايات بيضا ونصدرهن حمرا قد روينا. ملأنا البر حتى ضاق عنا، وظهر البحر نملأه سفينا. إذا بلغ الفطام لنا صبي تخر له الجبابر ساجدين. هلا سألت الخيل يا ابنة مالك، إن كنت جاهلة بما لم تعلمي، يخبرك من شهد الوقيعة أنني أغشى الوغى وأعف عند المغنم. ومدجج كره الكمات نزاله، لا ممعن هربا ولا مستسلم. جادت له كفي بعاجل طعنة بمثقف صدق الكعوب مقوم. يا دار ميت بالعلياء فالسند أقوت، وطال عليها سالف الأبد. وقفت فيها أصيلانا أسائلها، عيت جوابا وما بالربع من أحد. إلا الأواري لأي ما أبينها، واللؤي كالحوض بالمظلومة الجلد. رأيت المنايا خبط عشواء، من تصب تمته، ومن تخطئ يعمر فيهرمي. ومن لم يصانع في أمور كثيرة يدرس بأنياب ويوطأ بمنسمي. ومن يجعل المعروف من دون عرضه يفره، ومن لا يتق الشتم يشتمي. ومن يك ذا فضل فيبخل بفضله على قومه، يستغنى عنه ويذمم. يا أيها الناس اسمعوا وعوا، وإذا وعيتم فانتفعوا. إنه من عاش مات، ومن مات فات، وكل ما هو آت آت. مطر ونبات، وأرزاق وأقوات، وآباء وأمهات، وأحياء وأموات، جمع وأشتات، وآيات وأرض ذات رتاج، وبحار ذات أمواج. ما لي أرى الناس يذهبون فلا يرجعون؟ أرضوا بالمقام فأقاموا، أم تركوا هناك فناموا؟ رأيت المنايا خبط عشواء، من تصب تمته، ومن تخطئ يعمر فيهرمي. ومن لم يصانع في أمور كثيرة يدرس بأنياب ويوطأ بمنسمي. ومن يجعل المعروف من دون عرضه يفره، ومن لا يتق الشتم يشتمي.